سلام بنات، كيف نتوما؟ لاباس بخير؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى تكونوا مزيانين وبخير وعلى خير. اليوم جبت لكم فيديو جديد. غادي نعدل، غادي نخلع الليمون، الطريقه كيفاش كنخلع الليمون. ان شاء الله يا ربي. كنتمنى الفيديو يعجبكم، وكما العاده كما كنقول لكم دائما باش تكبر لي القناه ونزيدنا لقدام، شاركوا الفيديو ديالي مع الاصدقاء ديالكم، واللي كيعجبو الفيديو ديالي يعمل لي جيم وكومونتير. وشكرا بزاف للناس اللي كيتابعوني وكيدعموني دائما. المهم خليكم معايا باش نشوفوا المراحل كيفاش كنخلعوا الليمون. دابا البنات غادي نوريكم المقادير اللي غادي نحتاجو اللي غنخلعوا الليمون ديالنا. ونحتاجو ملح واربعه الليمونات، حيت انا عندي هاد القرعه هذه صغيره. اذا كانت عندكم قرعه اخرى ماشي قرعه كبيره على هذه يمكن لكم تستعملوا اكثر، شحال العدد ما تسالكم. وعندي الماء. وفي الاخر غادي نعملوا الزيت. ملي غادي نعملوا المراحل كاملين غادي نعملوا شويه الزيت. دابا البنات كنحايدوا لها هذه القاع ديالها طيب، وكنفتحوها على 4. المهم ما كنوصلولاش حتى على القاع بزاف، كنخليو لها هذه هيدا. وهادو كنعمروهم بالملح، هادوما كما كتشوفوا كنعمروهم بالملح. نجيبوا على الملح باش اذا هاود كيهاود في الملح بالليمون وصافي. كنعملوا لها الملح مزيان. مزيان كنعمروها ديك ساعاتك. كنعملوها في القريعه ديالنا بهذا الشكل هذا، وكنكملوا مراحل اخرين هاو نفس الطريقه. دابا البنات من بعد ما عدلنا الليمون ديالنا في القريعه ديالنا بهذا الشكل هذا، المهم قريعه بالعسل هذه كانت العسل برا. المهم كانت عندي غير في الدار وجبتها قلت نعدل الليمون في الدار ماما باش نديه معايا ان شاء الله، حيت ماما انا ما كنعرفش الصراحه، ولكن ماما ورات لي الطريقه ديك النهار. دابا اليوم قلت نجربها معاكم. وماما الليمون ديالها دائما كيتخلع كيجي كيحمق، ما كيعمل لا ديك الطونجه من فوقي ديك فخا لا حتى شي حاجه. المهم كما كتشوفوا من الليمون ديالنا والملح عمرناه الملح مزيان ومنها في القريعه ديالنا. انا عملت غير 4 ليمونات بارك عليا. ودابا غنشبروا قرعه الماء، ما نخويوش على الليمونه، غادي نخويو في الحاشيه ها فين هنايا غادي نخويو. بسم الله. تنغطيو الليمونه من فوقي صافي. هايدا البنات بركه. دابا غادي نعدلو قطيره الزيت، غادي نعدلوها من فوقي بركه غير هيدا. صافي البنات غادي نشدو القرعه ديالنا. المهم شدوه على هذا الشكل هذا غير بواحد اليد وصافي. هذا هو الليمون ديالنا مخلع. كنتمنى تجربوا هذا الشيء هذا اللي كنعدل ويعجبكم. I'm sorry but don't wanna talk. I need a moment before I go. It's nothing personal. I draw the blinds. They don't need to see me cry, 'cause even if they understand, they don't understand. So then صافي البنات وصلنا لنهايه الفيديو. كنتمنى يعجبكم وتجربوا هذه الطريقه هذه، وكنتمنى تنجح لكم وتعجبكم. انا عندي هذه ناجحه ان شاء الله 100%. وكنتمنى تشاركوا الفيديوز ديالي مع الاصدقاء ديالكم ويكون كيعجبكم هذا الشيء، وتعملوا لي جيم وكومونتير باش تدعموني ونزيدو لقدام. وشكرا بزاف للناس كاملين. يلا السلام عليكم وعشر مبروكه.